صباح الخير البنات، صباح النور. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كيبقاو وليداتكم؟ الناس اللي كتبغيو كاملين كنتمناهم يكونوا على خير وبخير. نتوما كتفرجوا في هذا الفيديو، اول حاجة نطلبها منكم الله يسهل عليكم والله ييسر لكم اموركم في هذا الصباح هذا ان شاء الله يا ربي. الا خليوا لي واحد ال like واشتركوا معايا في القناه، واهم حاجة كملوا معايا الفيديو حتى للتالي، الله يرحم لكم الوالدين. سواء عجبكم سواء ما عجبكمش خليوا لي في ال commentaire شنو اللي ما عجبكمش، باش هكذا نحسن من الفيديوهات ديالي، وباش هكذا نبقى يعجبوكم زعما المحتوى ديالي نحسن منه، وتبقى تعجبكم ان شاء الله قناتي وتولي عندكم يا اختي من الاوائل ان شاء الله يا ربي. علاش لا، كلشي عند الله قريب، وبيكم وبفضل الله سبحانه وتعالى وبفضلكم ان شاء الله. دابا نوصل ان شاء الله هكا القناة ديالي، وخا ضرب اختي غير 5 K 6 K في الفيديو على الساعة الاولى، والله العظيم البنات اش نقول لكم، راه تكون قناتي اشهر قناة بالنسبه لي انا، ماشي بحال بالنسبة للناس الاخرين، راه تبارك الله فين واصلين، ولكن كل قال لك على قد الحافة يا اختي نمدو رجلينا، كل واحد كيحلم على قدو. المهم الكبيدات ديالي، هذا النهار بديت لكم مع الفطور. ها نتوما اختكم جالسة كتفطر، حطيت هاد البغريرات البنات اللي شاطوا لي من اللي بقاو لي من كاسكروط بالعاني. البنات انا بغرير كندير فاش كنديرو بالعشيه كندير بزايد باش هكذا كيصبح لي منه الفطور، كي كنسخنو هكا بزويته بلديه. عاد كنقول ان شاء الله نطيب شوية ديال العسل. اختي العسل غالية في الزنقة، مشيت نشريها لقيتها غالية، غادي نطيب شوية، عندي السكر غنطيب شوية هكا، ونبقى ناخذ هكا الفرماج ولا شوية ديال الزبدة ونبقى نخلطهم ونبقى نديرهم مع هكا مع حريشه مع سميتو مع بغرير مع المهم هكذا. ايوا صافي خليت واحد البيضة يا البنات. المهم كاينه غير بوحدي، زايد مازال ناعس، وياسمين راه خلاص راه في المدرسة. راجلي انا نضت في الصباح بكري مشى للخدمة راه فطر وعاد مشى. ايوا حطيت شوية الكيكه هنا البنات، هاد الكيكه راه مازال لي منها صراحة الله كتعجبني، انا وزايد كنديرو فيها غزاوه. ايوا صافي الكبده ديالي هنا هاد النهار غندوز معكم البنات من الفيديو من الصباح حتى العشية. كما قلت لكم البنات سمحوا لي قطعت، غندوز معكم النهار ديالي كامل. المهم غندير لكم شوية شوية منه كيفاش كندوزو، كيفاش كنعيش حياتي اليومية وصافي. المهم كأي وحده بنت الشعب عادية وكثر من عادية كنتمنى تقبلوا على الفيديوهات ديالي وتشجعوني، الله يسهل اموركم. راه والله ما سهلت كل نهار تصوري وكل نهار تمونطي الفيديو وتقاديه وتحطيه، وفي التالي ما كيطلعش هكذا، ولكن الحمد لله نهار على نهار دابا طلع القناة ماشي مشكل. المهم اختكم هنا داز لهذا البيت، جمعت هذا البيت هذا بالزربه، راكم شفتوا غير زربتكم الفيديو مرة نهار وانت كتجمعي، راكم عارفين البنات الملايات دابا تبارك الله مع البرد راكم عارفين فرش ياسمينه كنفرش لها في الارض. هذاك الشيء علاش صافي دزت هنايا انا غير انا والسي زيد كنصبحوا في هاد الدار دايرين كي الحمق صافي هنا جلست انا قلت نطوي هاد التصيبين هذا نحيدو عليا. عرفتي البنات والله العظيم فاش كنديه للصالون مع داك الصالون دابا في هاد البرد ما كنمشيلوش انا بزاف قليل، كتمشي غير ياسمينه تحفظ ديك الطبلة وصافي. عرفتي فاش كنديها البنات للصالون كيبقى تما اللي بغى شي حاجة كيمشي يجبدها نيشان من الشبكة التصبين وصافي. قلت هاد النهار والله حتى نطويه اصلا الحوايج ملي كيبقاو البنات ما مطويينش كيوليو هما اصلا كيديروا الربل والله. بحال دابا قلت نطويهم هكا نحيدهم عليا. ايوا صافي راكم عارفين هنايا الغديوه ديالي البنات ما غاديش نطيب الغدا حتى غادي نرجع ان شاء الله يا ربي من التكوين، وعاد ديك الساعة غادي نطيب الغدا. هاد النهار عندي التكوين مع الجوج، ايوا قلت ان شاء الله تا نمشي للتكوين ونجي وعاد نطيب الغدا، حيت راجلي اصلا غيجي حتى ل4:30 من الخدمة وخلاص. ياسمينه اصلا تا راكم عارفين كتجي مع 5 من المدرسة هي هذه. قلت تا نجي ان شاء الله يا ربي ونطيب الغدا. هنا دزت نجمع البنات هذيك الكوزينة راه خليتها مرونة في الليل، المهم ما غاديش نجمعها معكم كاملة. المهم راكم عارفين صراحة الله كنت درت جميع وداكشي، ولكن قلت كل ساعة كنشارك معكم نفس الحاجة ما كاينلاش. صافي البنات انا جمعت غير الكوزينة وجات ياسمينه فطرات وصافي لبست حوايجي هنايا وغاديه للتكوين، وزايد خليته مع خويا جا هكا بقى معاه مسكين الله يخليه ليا مسكين كيعاونني. المهم خلي لي خوتي كاملين الله يخليهم ليا يا ربي ويعطيهم يا ربي ما كيتمناهم ويحفظهم من شر الخلق، هما وليدات المسلمين جميعا. هادشي اللي كاين. ايوا اختكم جات البنات من التكوين، دزت السويقه لقيت دوك الحوت مولين الحوت عاد كيشدوا. ايوا جبت واحد الكيلو ديال الحوت ديال الطون، عرفتي شنقول لك، كان الشطون وكاين كلشي كان مازال تبارك الله. ولكن البنات انا شهوتي في الطون هذا الرقيق كيجي مذاقو زوين وما مجهدش. انا اهم حاجة عندي في الحوت هي ما تكونش مجهده. وصافي خلاص باقي لي اللوبيا من البارح وصافي غندير شليضه. هذا هو الغديوه ديالي البنات. وراه نتوما شايفين ملي كنكون البنات في الزنقة وكنجي راكم عارفين زايد كيلصق عليا بحال اللي كيسحب له راه غنرجع نخرج مسكين ونسمح فيه، الله يسمح لي منه مسكين. ايوا صافي دابا ما بغا يمشي حتى شي عند حتى عند واحد. صافي دابا كيقول ليه الزيني غير نتيا. دابا راني عرفتي والله العظيم معذبة معاه، كنصوب شلاضه وهزاه حيت ملي كنحطو كينوض يبكي، ومع راه مريض شوية راكم ما قلت لكمش والله ما شكيت عليكم عيان واحد شوية، ما كنبغيش نخليه يبكي بزاف. راكم عارفين الوليدات كيبقاو يبكيو ويتعصبوا كيزيدوا يمرضوا. والدراري صعابين، ماشي بحال البنيتات كيكونوا تبارك الله زوينين. الدراري راكو عارفين صعيبين واحد شويه. ايوا الله يخلي لنا وليداتنا ويخلي لكم وليداتكم، واللي ما عندوش دريه صالحه الله يسهل عليه، واللي كيتمنى اي حاجة في حياته الله يسهلها عليه يا ربي، امين. صافي هنا البنات كما شفتوا كنقلي في هذه المقله ديال الحرشه على حساب البنات بالزربه، هي اللي غادي تفكني. اما ديك المقله الصغيرة ما نقيل كنقلي ونعاود نقلي ونعاود، والله العظيم الا شنقول لكم الفقصه كتشدني عليها، ولكن ماشي مشكل الحمد لله. المهم هاد المقله راه فكاتني، ولكن كترجع تلصق لي سميتو، كترجع تلصق لي الحرشه وداكشي باش كنبقى نقلي فيها وندير فيها الطاجين وداكشي، ولكن ماشي مشكل. الانسان راه كيديباني راسو باش ما كان. هنا اللوبيا البنات جبتها من الثلاجة راها ديال البارح، غادي نسخنها وصافي، وكنقطع شليضه يدي هنا وهنا. راكو عارفين والله العظيم البنات الا وجدت الغدا وجدتو 3 ساعات تقريبا، والله العظيم، à part غسيل الحوت والتشرميل ديالو داكشي. انا جبتو غير غسلتو مزيان مزيان الحوت، ودرت له حكيت له واحد شوية البصله والثومه، ودرت له شوية ديال الكمون ومليحه والسودانيه وشوية فلفله حمراء، وهادشي خلطته دغيا دغيا باش قليتو، ماشي شي تشرميله راكو عارفين. صافي غير شرملت الحوت رديتو يتقلى هو الاول، درت اللوبيا تسخن، ودرت شليضه مطيشه والبصله، راكو عارفين الشليضه ديال المغاربة البنينه، الشليضه ديال حقا وطريقه. عرفتي البنات في البرد كتعجبني هاد الشلاضه عكس الصيف، حتى الصيف كتعجبني ولكن كتخلي الريحة في الفم واحد شويه. داكشي علاش في البرد انا كنديرها، خصوصا ملي كتكون محيده المطيشه من الثلاجه، ما كنديرش المطيشه في الثلاجة هكا كتكون باردة. وصافي هنا راه جالسة اختكم كنجمع وكنقلي الحوت ويدي هنا وهنا، وصافي هذه هو الغديوه ديالي، غنكون ساليتها معكم هكذا. غادي نمشي دابا نحط لهم يتغداو كما تشوفوا. وديك الساعة البنات غادي صافي غادي نجلس نرتاح واحد شويه، ماشي كنرتاح والله البنات الا شنقول لكم، والله القسم البنات والله ما كتجي راسي على الخديه ولا كنجلس ونجلس اختي ونشد راحتي ونجلس مرتاحة والو والله العظيم. صافي غير هادي لهادي، صافي كنمشي دابا ملي كنسالي هكا كنمشي زعما نخدم شويه، راكو عارفين مع هاد القناة ما طالعاش راه ضروري كتخدمي عليها باش كتطلع واحد شويه، راكو فهمت. البنات اللي عندهم قنوات راه غيفهموني. هنا البنات من بعد ما تغدينا وشتو الحوت جا غزال ما شاء الله، وسخنت داك اللوبيا وداك الشيء. المهم البنات راني مازال بسبرديلتي وسروالي د الكيطمه، والله العظيم زولت غير فوقاني د الكيطمه، كنت لابسه ال peignoir وليت زولته. ايوا صافي الا كتدخل الكوزينة وكلشي على البوطه داكشي كتكون راكو عارفين كدور الدورة الدموية وداك كيرجع شوية ديال الصاد. ايوا صافي هنا زايد راه كياكل جا مسكين جاه الجوع مسكين، نعس وفاق وجاه الجوع فاق جيعان. وصافي ما بغيتش نعطيه صراحة الرضاعه، الحليب كاين ما بغيتش نعطيه الرضاعه، قلت حتى انا هذا تنوكلو، حيت البنات الا ما كلاش وخدا الرضاعة ما كيبغيش. صافي انا كندير لهم البنات عشا وكاسكروت. هنا غندير البنات حريشات صغيورين وغندير عشا وكاسكروت، ولا مشات تاكل شرب لي الرضاعة راه عولوا عليه ما غاديش يتعشى، ولا شرب غير في الليل كيبقى يفيق ليا هكا ملي كيكون ما واكلش راكو عارفين. ايوا صافي قلت هنايا وخدمت يبكي لي على الحليب والرضاعه وداك الشيء، عرفتي داير لي القلق. ايوا هنايا كنت كنلاهيه بديك الكيكه كتعجبو صراحة. ايوا صافي هادشي اللي كاين الكبديت ديالي. هنايا غادي ندوز باش غادي نقد سميتو غنقد. المهم سمحوا لي هاد النهار دماغي ماشي معايا واحد شويه، راني كنمونطي هاد الفيديو دماغي عرفتي ما عاد فين ماشي، انا كنهضر في الشرق والهضره في الغرب. غير قبلوا عليا خوتي والله العظيم، والله مرونة واحد شوية هاد الايام. الله يسلك الامور الجميع يا ربي امين. راه كل واحد وظروفه، كل واحد وكيفاش كيمر في حياته. هادشي اللي كاين الكبيدات، داكشي علاش هضرتي مخربقه واحد شوية. صافي البنات هنايا البنات درت غير في هاد الغطايه كنحاول نقاد بها، صراحة ما قادتليش مزيان، ماشي بحال واحد الغطايه كانت عندي زوينة صراحة، دوك رخاصين غير ما شريتهمش غير العناية والو. وصافي ان شاء الله ندوز داك المحل ديال 5 دراهم وناخذ ديك les moules كاملين باش هكذا نبقى نصوب بهم بيتزا ونبقى نصوب بهم هكا حريشات داكشي، ولكن هكاك المهم قضينا وصافي. هنا البنات كندير لهم الطريف هاد الحريشات هادو كيعجبوا ولادي، انا زايد كيهزو حيده، ياسمين كتهز وحيده راكو عارفين. هنا معايا خويا غادي يدير كاسكروت هكا معايا. ايوا صافي هادشي اللي كاين الكبدات ديالي. هنا راه جالسة كنصوب الحريشه ديالي وصافي هنا راه غير الحريشه ديال البنات الشعب البسيطة العادية. المهم هنا البنات قبيلة راه نسيت نقول لكم المقادير، كما قلت لكم دماغي راه ما معاياش. هنايا درت شوية ديال السميده الصفراء وشوية ديال السميده البيضاء، درت مليحة شوية ديال الخميره، درت الخميره البنات ما درتش الخماره، درت غير شوية الخميره، درت شوية ديال السكر في الماء حيت ما عنديش سنيده وصافي. خلطتها وزويتها رومية وهكا بسبستها هكا بيديا وزدت خلطتها بالماء، جريتها مزيانه البنات باش هكذا هذا باش هكذا كتجي رطبه. كتجي رطبه وكتجي زوينة صراحة فاش كتجريها. ايوا صافي هنا البنات غنرد الحليب حتى هو يفيض. زايد ساعة هي البنات فاضلي على البوطه، ما نقول لكمش كيردها لي، ما نقول لكمش، ولكن حلفت ما غادي نمسحها هاد العشية هادي حيت عييت فعلا البنات، حسيت براسي عييت، الجهد ما بقاليش بقوة التماره والعيا. المهم هنايا دوزت الفيديو دغيا دغيا البنات، راه بزاف د المقاطع زولت منه حيت جاني طويل البنات الفيديو، عندي الويفي ما كينزليش الفيديو دغيا، وخصوصا انا في العشية دابا سميتو زعما كنمونطيه حتى العشية وخصني ننزل ليها كان هذيك 8:30 هذاك يكون نازل. والله اعلم واش هذا الفيديو غنزل لكم هذا النهار ولا حتى الغدا، الله اعلم. الا نزل البنات في الويفي راني غنزلو، ما نزل شي حتى الغدا ان شاء الله يا ربي. ايوا صافي البنات هنا راني كنحط كما كتشوفوا، هنا حطيت دوك الحريشات كما شفتوا، وحطيت الكيكه وصوبت البيض، سلقت البيض البنات وتا هو ونقيته ودرتو تما كقطعتو طريفات، ودرت زويته بلديه. ايوا صافي هنايا غادي نزيد نحط شوية الفقاس. المهم هنايا غير هكا الخويا هكا والزايد هكا كيخرمشوا واحد شوية. اما حتى انا كيعجبني البنات هادشي ديال الكيكه اولا مثلا الفقاس ولا هذا، كيعجبني من تغدى البنات ونكون شبعانه، كيعجبني ندير اختي واحد البراد ديال اتاي ونجلس كنشرب داك البراد اتاي على راحتي، وناكل شي حاجة هكا حلوة بحال الفقاس، بحال غريبه، بحال شي حاجة هكا بحال هكا في العشية وصافي. ايوا صافي هادشي اللي كاين الكبد ديالي، راني جيت مزروبه. راه البنات فاش وجدت الغديوه وداك الشيء جات عكوزتي عندي وخرجنا حنا وياه، مشينا عند المهم مشينا عند شي ناس هكا، وخليت خوت ولادي مع خويا، وراني جيت بزاف كنوجد لهم كاسكروط مزروبه حيت البنات داكشي علاش راني خدامه كنزرب ونعاود. هادشي اللي كاين الكبيدات ديالي، وهذا هو الفيديو هذا النهار. كنتمنى تقبلوا عليا، راه ما راضيش على هذا الفيديو 100%، ولكن نيشان نقول لكم اليد قصيرة والعين بصيره، هادشي اللي عطى الله وهادشي اللي وجدت معكم هذا النهار هذا. قبلوا عليا، هادو هما الحرشات ديالي. ان شاء الله دابا من القدام ان شاء الله يا ربي نتمناو يكون خير وندير لكم فيديوهات زوينين وفي المستوى بحالكم. وشكرا على ال like ديالكم وعلى الكومنتات ديالكم الزوينة وعلى الاهتمام ديالكم، والله العظيم الا كتشرفوني، وش نقول لكم كتفرحوني واحد الفرحة اللي ما بعدها فرحه. هادشي اللي كاين البنات، تصبحوا على خير ان شاء الله يا ربي. هذا هو النهار ديالي كيفاش دوزتو، شكرا لكم بزاف بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي. ديال الحرشه ديالي جات، المهم جات ما بيهاش. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي.